متى المعالجات بتزيد سرعتها ما في شيء بيوقفها يعني؟ قبل 55 سنة جوردن مور رئيس شركة انتل قال ان قدرة الكمبيوترات بتتضاعف كل 18 شهر. لا، وحجمها بعد بيصغر وبتقل تكلفتها. يعني عالم المعالجات بيصير افضل والكمبيوتر بيصير احسن حق كل من. وهذا اللي نسميه مورز لو او قانون مور. وصدق صار هاي الشيء حق فترة طويلة من الزمن، بحيث ان كل 18 شهر نشوف طفرة في عالم تصنيع المعالجات. ويمكن يكون هاي الشيء مو ملحوظ حقك، لكن على سبيل المثال اول كمبيوتر شخصي من انتاج شركة اي بي ام كان يحمل المعالج ماله 2300 ترانزستور بس. لكن في 2004 صرحت شركة انتل ان معالجاتها وصلت حق طاقة استيعابية توصل حق 125 مليون ترانزستور. شوفوا النقلة العودة، يعني صراحة شيء عجيب. والترانزستور حق اللي يبي يعرف دي هو الجزء الصغير اللي موجود داخل المعالج واللي يشتغل نفس السويتشز او المفاتيح الكهربائية على اساس يقوم الكمبيوتر بالعمليات الحسابية. وكل ما زادوا هالترانزستورز يعني الكمبيوتر يقدر يسوي مهام ازيد وساعات حتى في وقت اقصر. ولا تنسون في الموسم الاول من عرفتوا شلون ايش قد غطينا موضوع المعالجات بالتفصيل. واحنا الحين في سنة 2022 وفي الوقت الحالي شركات صناعة المعالجات قدرت تدبل عدد الترانزستورز في نفس المساحة القبلية اللي كانوا يستعملونها في المعالجات من قبل. وعشان اجرب لك الفكرة شوية، لو كنت تكتب في صفحة وورد وقمت صغرت الخط شوية فبتصير عندك مساحة أكبر حق الكتابة، صح؟ يعني لأن تصغر الترانزستور يصيدك نفس الشيء، تقدر تحط ترانزستورز أزيد في نفس المساحة. والحين وصلنا حق زمن يكون فيه حجم الترانزستور بين 5 ل 7 نانومتر، ومتوقعين عقب سنتين يصير حتى من 2 ل 3 نانومتر. بس سؤال المليون هو هل هاي التطور بيوصل ويانا للأبد؟ شوف، تصغير حجم الترانزستور بشكل مستمر بيوصلنا حق مشكلتين. الأولية إنه ممكن يصير داخل الترانزستور تسرب في الطاقة وما بيشتغل المعالج بالشكل السليم. فمن كذي الشركات قامت تحل هالمشكلة بصناعة عدة معالجات ويخلونهم يشتغلون كمعالج واحد. وهذا الشيء اللي احنا نسميه المولتي كور ديزاين، بحيث كل ما زاد عدد الكورز في المعالج نفسه زادت الحسابات اللي ممكن يسويها المعالج بدون ما تزيد سرعته. كنا عندك موظفين وشغلهم يزيد ويكون افضل من موظف واحد. انزين، هذه مشكلة وانحلت. شنو المشكلة الثانية؟ ركز وياي شوي لأن هاي المشكلة صدق مشكلة. الترانزستورز مصنوعة من ذرات السيليكون، وكل ما قمت تصغر الترانزستور معناته عدد الذرات في الترانزستور الواحد قاعد تقل. وهذا الشيء بيودينا من عالم الفيزياء الكلاسيكية حق عالم ميكانيكا الكم أو عالم الكوانتم. وهني تصير شغلات يا أخي صعب يفهمها الإنسان. يعني عادي الإلكترون يطلع لك من اليمين ومرة واحدة تشوفه يختفي يطلع لك من اليسار. وترى في أشياء وايد غريبة تصير في هاي العالم. دائما استغرب من الاشياء الغريبه اللي تصير داخل المعالجات كل ما اتعلم زياده عن الموضوع، والصدق احترم هالصناعه. عرفتوا شلون؟